صوت جبريل ينادي شيعوا نعش الجوادي صوت جبريل ينادي شيعوا نعش الجوادي قد قضى باب المراد تنعاك الدار يا ابن الكرار تنعاك الدار يا ابن الكرار سار في خير العباد نفسه سار بأحشاء الجواد الناس من سار في خير العباد نفسه سار بأحشاء الجواد وستبقى يا ابن من للناس هادي جمرة الأحزان فينا للمعاد تشتكي ظلم الطغاة والرماح المشرعات يا ورث المكرمات الثار ثار يا ابن الكرار تنعاك الدار يا ابن الكرار يا ابن من صلى وزكى في الصيام لك تسعى قبلة البيت الحرام يا ابن من صلى وزكى في الصيام لك تسعى قبلة البيت الحرام بيدي مهديكم أمر الأنام جسد الله به معنى سلام كل شيء بيديه عول دين عليه كلنا نصبه إليه تصفو الأنهار يا ابن الكرار تنعاك الدار تنعاك الدار يا ابن الكرار أنت يا شبل
غريب الغرباء أنت يا شبله غريب الغرباء أنت غوث الناس يا غيث السماء منك يا وارث علم الأنبياء ما شاء الله أشرقت شمس التقى للأتقياء حين فيك السم حلى سبح الله وصلى نور علياك تدلى يهدي الأحرار يا ابن الكرار يهدي الأحرار يا ابن الكرار عدت الزهراء فيك اليوم مريم عدت الزهراء فيك اليوم يا مريم وساعت محويلة تبكيك زمزم وفم التوحيد ناداك وأقسم إنك القرآن في جرحي تكلم أيها الحصن المنيع أنا لولاك أضيع أيها الحصن المنيع أنا لولاك أضيع أنت لديني ربيع سر الأسرار يا ابن الكرار سر الأسرار يا ابن الكرار من يعدي اليوم موسى بالمصاب من يعدي اليوم آيات الكتاب من سعى اليوم لينجو في الحساب للرضا ينعى له فصل الخطاب شبله كهف الشريعة قد ناعى دينا جميعا عينوها حتى الفجيعة سالت أنهار يا ابن الكرار
الكرار يا ولي الأمر أقبل فالرضيع لم يزل يومي والنحر قطيع وكتاب الله في صفي صارح أيها الصبارون ذاك البقيع ضاقت الأحقاب صدرا وجميع الناس حيرا فمتى تقدم فجرا عاد الفجار يا ابن الكرار عاد الفجار يا ابن الكرار يا صاحب الزمان